الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، القرآن الكريم في آيات عديدة نوه بشأن اللغة العربية، فقال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لعلكم يعقلون. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أيها الإخوة، من عناية أعلام الأمة باللغة العربية قول سيدنا عمر: تعلموا العربية فإنها تزيد في المروءة، وتعلموا العربية فإنها من الدين. هذا من الخلفاء الراشدين، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. أبو داود عن العرباض بن سارية يقول سيدنا عمر: تعلموا العربية فإنها من الدين. شعبة يقول: تعلموا العربية فإنها تزيد في العقل. عبد الملك بن مروان يقول: أصلحوا ألسنتكم فإن المرء تنوبه النائبة، فيستعير الثوب والدابة ولا يمكنه أن يستعير اللسان، وجمال الرجل فصاحته. وكتب عمر إلى أبي موسى الأشعري: أما بعد، فتفقهوا في السنة وتفقهوا في اللغة العربية، وأعربوا القرآن فإنه عربي، وما علينا إلا البلاغ.